الحمد لله المتجلي برحمته على عباده القريب من أهل محبته ووداده وأشهد أن لا إله إلا الله يغفر الذنوب ويعطي كل سائل ما سأل وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله إن يومكم هذا يوم السرور لمن صحت نيته في صيامه وقيامه يوم عفو وإحسان لمن عفا عمن هفا وأحسن إلى من أساء وأصلح بين الأنام هذا يوم عيد ولكن العيد في الحقيقة لمن تمسك بالدين هذا يوم الفلاح والنجاة وعيد للأبرار ووعيد للفجار يتجلى المولى على المخلصين بمزيد الإنعام ينظر إلى أهل الصدق والوفاء والمودة والمحبة ينظر فيه إلى من تاب وراقب ربه في السر والعلانية ينظر فيه إلى من تغافل عن عيوب الناس وتنبه لعيوب نفسه ويغفر فيه من طهر قلبه من الحقد والحسد وتأدب بآداب الإسلام ليس العيد لمن أكل وشبه ولبس الجديد إنما العيد لمن خاف يوم الوعيد فاعتبروا يا أولي الحلم والملام أين من كان معكم في العيد الماضي أفناهم الزمان لا يعودون في حين وزمان فاعتبروا يا أولي الألباب لا تساهلوا في أداء صدقة الفطر فإنها كفارة الصوم والأبدان رواه مسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر ولا تنسوا الموت فإنه تعالى قال كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الحمد لله رب العالمين حمدا يعافي نعمه ويكافي مزيدا الحمد لله والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها المؤمنون اسمعوا وأطيعوا إن الله أمركم بأمر بداها فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا على أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا أبي بكر الصديق وعلى الزاهد الأواب الناطق بالحق والصواب سيدنا عمر بن الخطاب وعلى كامل الحياء والإيقان سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما فاطمة الزهراء وعلى عمه الشريفين المكرمين المنزهين من الدنس والأرجاس سيدنا حمزة وسيدنا عباس رضي الله تعالى عنهم أجمعين وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلاما دائما متلازمين إلى يوم الدين وعلى جميع الصحابة والتابعين وعلى أزواجه الطاهرات وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل أهل بيتي كسفينة نوح من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم وأيضا قال صلى الله عليه وسلم الله في أصحابي لا تتخذهم غرضا من بعدي
فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأنجز وعدك وكان حقا علينا نصر المؤمنين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك اللهم لا تؤاخذنا بسوء أعمالنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا في الدنيا والآخرة وكف أيدي الظالمين عنا يا حفيظ احفظنا واحفظ إخواننا واحفظ المسلمين في كل مكان خاصة في الغزة والفلسطين والهندوستان اللهم انصرنا وانصر المسلمين في كل مكان خاصة في الغزة والفلسطين والهندوستان بما نصرت به الرسول يا رب العالمين اللهم احفظنا واحفظ المسلمين في كل مكان خاصة في الغزة والفلسطين والهندوستان اللهم اهلك أعداءنا اللهم اهلك أعداءنا وأعداء المسلمين في كل مكان يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم احفظ بلادنا البنغلاديش اللهم احفظ بلادنا البنغلاديش اللهم احفظ بلادنا البنغلاديش أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة في السر والعلن وقال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ ولا يقودكم يذكرون الله إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر